Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Salam alaikum بنات، نتمنى تكوني بخير وعلى خير. alors اليوم جيت فيديو جديد باش نشوفوا tout ce qui concerne les laiteries. Alors donc l'âge de maison. Donc غنشوفوا les housses de couette يعني l'ensemble. مرة وعدتني فيديو واحد اخر ان شاء الله نديرو دي تابي، شوفوا حوايج اخرين. المهم بنادم باش تكون عنده فكرة des idées voilà. Alors, la parure, نديرو validé ونطبيعة الحال toujours le moins cher le plus cher. Alors أول حاجة عندنا هاد العوز دو كويت اللي ب 63 درهم فاصلة 73، دايرين فيها واحد لا ريدكسيون ديال 67%، حيت في الاول كانت ب91.41 كما كيبان لكم. مهم لا ديمونسيون اللي بقات، القياس اللي بقى هو 220 فوا 260، يعني بالنسبه للكاتري ديال هذا، يعني كاتري كبير ديال جوج بلايص. وعلى الاقل يكون الكاتري فيه تقريبا واحد، المهم 140 ولا حتى 160 غتجي مزيانه. فوالا كما كيبان لكم. المهم هذه هي لا كولور ديالها. فوالا هوب. المهم سي une sorte دي بلانيت، فوالا ديال الكواكب. ومعها بيان سور جوج ديال لي اوس ديال المخاد، ديال الغشا ديال المخاد، جوج اللي هما هكا ريكتانغولير، هكا مستطيلين. غنقول لكم القياس ديالهم. هوب. alors description elle est là. مهم بالنسبة donc on a dit une housse de couette et des têtes d'oreiller. وبالنسبة بالنسبة سميتهم المخاد، سمحوا لي كنشوف بانهم يبريسيز با، مي جو بونس بانهم راه غادي يكونوا 50 على 70. فوالا. الوغ كاينه هادي عاوتاني ب77 درهم فاصلة 14، باقين فيها جوج، يعني بالنسبه ل 160 على 220، يعني بالنسبه لبلاصه وحده، يعني كتري ديال بلاصه وحده. فوالا مع المخده ديالو. المخده فيها مع لاوس ديال المخده فيها 50 على 75 كما كيبان لكم. وعاوتاني كاين اون اوتر ديمونسيون، كاين عبار واحد اخر، كاين 220 على 240 بالنسبه للكاتري اللي فيه هكا في العبار ديال الماطله خص تكون فيها 140. كما قلت لكم كاتري ديال جوج بلايص، كاينه 230 على 220، كاينه 260 على 220، يعني فريمون هذه بالنسبه خاص على الاقل يكون الكاتري فيه 160، يعني 160 الماطله علاش كنهضر. وبالنسبه لو بري بحال دابا مثلا هذه 260 على 220 كتقام ب 516 درهم، الوغ كو مثلا هذه ديال 220 على 240 ب 500 درهم. المهم انا كنشوفهم بانهم غاليين الصراحه، ماشي شي ثمن رخيص، حيت حنايا الاثمنه ديالهم هكا كيكونوا رخاصين، يعني تقدري تلقاي لا اوز دو كوات بال هكا لي تي دوغي ديالها. كاينين لي بري زعما فريمون ريزونابل، كتقدر تلقايهم غير ب 20 اورو، يعني 200 درهم 300 درهم. كاين عاوتاني كل واحد والمستطاع ديالو. كاينه هادي ب95 درهم فاصلة 65، هادي بقات فيها غير بلاصه وحده اللي كتقام 111 درهم فاصلة 61. سينون لي زوطخ كما كيبان لكم راه ما كاينينش. كاين الصراحه باقيه ديال 228 على 228 اللي كتقام 148 درهم فاصلة 85، وكاينه 264 على 228 اللي كتقام 154.17. المهم هادو دايرين فيهم اون ريدكسيون ديال ناقصين فيهم 50%. فوالا كاينين هادو عاوتاني، هادو زويونين غيور سامبور، يعني راه داكشي اللي في الداخل، يعني ديك لا كويت اللي في الداخل راه ما غاديش تباع معاها، راه غير الثوب غير لاوس. كاينه في هاد لو فيغ ب 98 درهم فاصلة 12 42 اكسكوزمون.
وفيها ديال يعني غير ديال جوج بلايص ما فيهاش ديال بلاصه. كاين عاوتاني هاد لو بلو لاغون، هاد لو بلو تا هو زويون. فوالا 154.17 فيها ديال بلاصه وحده، غير ديال بلاصه وحده ما كاينينش فيها جوج بلايص. وكاين هاد لو بلو ازور، كاين هاد لو بلو حتى هو زويون. فوالا بحال سي اون اوس ساتيني، وحتى هي فيها ديال جوج بلايص. كما كيبان لكم على حسب لا ديمونسيون لو بري سي با لو ميم، يعني على حسب العبار كل حاجه وثمنها على حسب انتي اشنو بغيتي. فوالا وبالنسبه لهذا المخاد، الغشا ديال المخاد بحال الاولين يعني فيهم 50 على 75. كاينه هادي ب100 درهم فاصلة 97، مي ما بقاش لي بتيت طاي. ومن بعد كاينه 230 على 220. وي ناس. فوالا دونك هادي 230 على 220 ب154 درهم فاصلة 17. المهم كاينه هاد بحال هكا لا كولوري، مهم كولوري ديتي فيها هكا بحال هكا دي فلور دي فريز بحال هكذا كما كيبان لكم. نشوفوا لي كومونتير اشنو كيقولوا. hyper contente de la qualité du produit، يعني تيقولوا بان لا ماتيير لي دوس زوينه وتوشي. وبالنسبه مثلا شي حد ما كيفهمش الفرنسي، ما كيفهمش اللونجلي، كانت مثلا بالعربيه بغيتي تعرفي شنو تيقولوا بالفرنسي مثلا، لقيت بان كاين واحد هنايا مكتوبه ترادوير. سمحوا لي هنايا بحال دابا انا اصلا يعني دايره فرونسي دونك تخرجي على ميم شوز. اش نوريكم بحال دابا هنايا it's small for my double bead but I like the color. بحال دابا انا هادي انا فهمت بانه هي صغير بالنسبه للكاتري ديالهم، ولكن عجبتها لا كولور. مثلا انا ما فهمتش شنو قالت، غندير ترادوير. فوالا سي بوتي pour mon lit double mais j'aime la couleur. فهمتوا؟ فوالا دونك غادي ندوزو لوحده اخرى. كاينين هادو 111 درهم فاصلة 61 بحال هكذا. المهم تيبان لكم لو تيسو ديالهم. المهم هذا راه يعني كاين فيه جوج جهات، كاين هاد اللون والجهه اللي بيان سور اللي كتبان ماشي الصفر اللي هي في الكري. وبالنسبه لسميتو لي ديمونسيون كاينه 200 على 230 اللي كتقام 148.85 حتى هي فيها اون ريدكسيون ديال 42%. كاينين دوطخ ديمونسيون كما تيبان لكم. فوالا وبالنسبه لي كومونتير اب هنايا كتبان نايس agréable زوينه it's adorable perfect for my blanket and dim my room donc sont adorables justement parfait pour ma couverture et le thème de ma chambre. voilà donc كما كيبان لكم كاين هادو 111 درهم فاصلة 61 فيها حتى هي غير ديال دو بلاص، ما بقاتش فيهم ان بلاص. المهم كما كيبان لكم كاينين دوطخ كولوري ها همايا. فوالا نبدا ننزل بشويه بشويه باش يبان لكم لي موديل. يعني تبارك الله كاين الاختيار، غير بنادم مثلا الا بغى يختار كما قلت لكم يرد البال مزيان الكاتري اللي عنده باش يعرف لا بون ديمونسيون. حيت تقدر كاع مثلا اللي ما عندوش مثلا لاكوات يقدر مثلا غير دوك مانطه خفيفه ولا مانطه هكا غليظه على حساب وتتغل فيها بحال هكا تجي زوينه، ما تبان كاع واش مانطه ولا شي حاجه. فوالا خاص غير تكون كما قلت لكم العبار، يعني الا كانت عندك المانطه تشدي العبار ديال المانطه باش تاخدي العوز دو كوات.
فوالا كاينين هادو ان بو 3 دي بحال هكا خارجين. هاد لونسومبل تا هو زويوان. هادو تقريبا فيهم بزاف ديال لي ديمونسيون، شفتوهم فيهم بزاف ديال لي موديل. فوالا يعني القياسات كاينين هادو حتى هما دايرين فيهم من ريدكسيون ديال 50%. كي نوريكم فوالا. مثلا ما بغيتيش لاوس دو كويت تقدري تاخدي غير هاد لو دغاوس، يعني هذا كيغطي غير شتوه كيغطي غير المضربه المعطله. مي هذا ما بقاوش فيه لي ديمونسيون، بقى فيه غير ديال الكاتري ديال بلاصه وحده. فوالا غادي نشوف دوطخ موديل بالنسبه لي دغاوس واش كاينين. فوالا الوغ المهم تبارك الله كاين الاشكال والانواع والالوان، يعني كاينين لي موديل بزاف. ولا ابخي تقدري عاوتاني ديري لي فيلتر بالنسبه لش من تيسو بغيتي، واش بغيتي كوطون، واش بغيتي ملتي كولور، واش بغيتي يكون فيه لي ديسان بزاف، على حساب شنو بغيتي. بحال دابا هذا سي فوالا، هذا فيه غير ازار بحال هكا الصيف، ازار ولاوس ديال دغاوس، وهاد الغشا ديال المخدات. المهم لي ديمونسيون كاينين ديال يعني ديال جوج بلايص، ديال بلاصه وحده وديال جوج بلايص. ها هما باش نشوفوا شنو كاتبين. ولا دونك كاين كوفرو ماتلا، وكاين ديال سميتو لو دغا، يعني داك لي زارتي دار فوق من الكاتري. وكاينين هادو الغشا ديال المخدات اللي فيهم 51 على 76. بحال دابا مثلا نقولوا حنايا بغينا ديال جوج بلايص، كيتقام 212 درهم فاصلة 69. كاين فيه هاد لا كولور، كاين هاد لا كولور هاد لو بلو ازور، كاين هذا اللي ان بتي بو بلو شير، كاين ب 300 درهم 303 ديال الدراهم فاصلة 24 حيت ما دايرينش فيه لا ريدكسيون. وكاين هاد لا كولور هاد لو غري، هما دايرين بلو سينا مي انا كيبان ليا غري. وكاينين اون اوتر كولور، كاين هاد لا كولور نود حتى هي زوينه. Voilà. Donc, je descends encore un petit peu, comme ça vous puissiez encore voir un petit peu plus. المهم انا كيما قلت لكم غنبقى نهبط باش نوريكم تقريبا لي موديل اللي كاينين. وابخي يعني يعجبكم شي موديل ديروا ليه كابتور ديكران وخليوه عندكم، دخلوا لو سيت وغادي تلقاوه ان شاء الله. يعني تقلبوا بالنسبه للصوره اللي خديتو وغتلقاو لو موديل. كاين مثلا غير هذا فيه غير لو دغاوس، يعني هذاك باش كتغطي المضربه، وفيه لو اس ديال المخدات، وكاينين فيه ديال بلاصه وديال جوج بلايص على حساب واش كاتري صغير ولا كاتري كبير. فوالا. وبالنسبه لي تي دوغيي فيهم 50 على 75. كاين هاد لو بلو ازور، كاين هاد لو فير، كاين هاد لو غري، كاين هاد لو بيج، وكاين بيان سور هاد لو بلو غري اي اوسي بلو ازور. فوالا. دونك عاوتاني بالنسبه من كولور لكولور ماشي نفس الثمن، من القياس للقياس ماشي نفس الثمن بيان سور. فوالا دونك هاد لا فيديو يعني غتكون المهم مختصه غير بهذا الشيء ديال الكاتري. فوالا اللي بيبدل الفراش طلع ليه الفراش في الراس بيبدل شويه. المهم راه كاينين لي موديل. فوالا. عاوتاني على حساب فوتر شامبر، على حساب واش يجي لا ما يجيش، بخي شاكان سون شوا. المهم عاوتاني كيما قلت لكم على حساب
لا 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 بيت النعاس كيفاش داير على حسب شنو اللوينات اللي تيعجبوكم. شو دابا هذا داير كولور ديال الساتان. الساتان فوالا. كاين في هكا في لو نوار. كاين فوالا هنايا بعدا داير ليهم. هنا ما دايرينش لي ديمونسيون، ولكن دايرين بانه ان لي سامبل يعني ديال بلاصه وحده، ان لي دوبل، ان لي دو بلاص غران، ان لي دو بلاص بلو غران. بحال دابا انا بالنسبه للكاتري ديالي عندي ان لي دو بلاص فوالا غران. فوالا. فوالا وكيما قلت لكم بيان سور ça dépend la dimension راه سي با لو ميم بري. كاين في هاد الكحل، كاين في هاد لو غري، وكاين في لو بلون. فوالا غادي نبداو نزلو عاوتاني. تبارك الله كاين ما يتشاف. يعني ما نقدرش كيما قلت لكم ندير اون فيديو نوريكم كلشي، سي امبوسيبل. فوالا. Maintenant on va passer au هادو لي اوس ديال لي كوسان اللي نقدروا نديروهم في لا شامبر، ولا نديروهم في الصالون اللي بغينا. انا غنديرهم حيت دابا دايرين لو تيم ديال لا شامبر، غنديرو حتى في يعني باش يكونوا مخدات هكا في الصالون. فوالا دونك بحال كان هادو بحال دابا هاد الاولى هابي ماذر داي يعني بالنسبه لا فيت دي مير. هادو يعني فيهم 45 على 45. كاينين هادو اللي تقدري مثلا على حسب لاوس اللي غتاخدي تدير هكا تزوقي ديري مخدات صغارين بحال هكا كاريين، وديري لهم لي اوس تا هما اللي يجيو مع بيان سور لا اوس دو كواد. دونك بحال دابا هادو 15 درهم فاصله 96 الوحده. فوالا كاينين عاوتاني هادو اللي بنيتات تقدر ديرهم لا شومبر دو في. فوالا 45 على 45 15 درهم فاصله 96. فوالا انسي دو سويت. يانا d'autres plusieurs modèles, plusieurs coloris, beaucoup de choix. Voilà. المهم هادو كاملهم يعني هاد الاولين دابا اللي شفنا ب15 درهم فاصله 96. دابا كنوصلوا ل 18 درهم فاصله 62 اللي هما هادو كما كيبان لكم. فوالا دونك يعني نقدروا نديروهم بحال هكا لي شامبر دي زونفون على حساب لو تيم ديال لا شامبر. نختاروا هذا لي اوس ديال لي كوسان، ونديروهم ليهم اون بتيت شامبر يعني اللي تكون بتكلفه قليله وزوينه سا شونج ان بو. Voilà, donc là j'arrête ma vidéo. Donc j'espère que ma vidéo vous a plu. N'hésitez pas de liker, s'abonner, me laisser un petit commentaire bien sûr. المهم كنتمنى بان الفيديو ديال اليوم تكون عجبتكم. ما تنساوش لي لايك ولا تابوناو، ونتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. تهلاو في راسكم حتى المره اخرى ان شاء الله.